تاثرت كلش. هلا خالي. الله يساعدك عيني. كل الهلا اخويا. بلا زحمة انت هذا. صعد يابا، صعد، صدق كذي. ممنونك، جت امورني. يابا يا معود، صدق كذي، معقولة نوقف وياكم على فلوس؟ اصعد سيارتك. طيب والله، طيب انت بس لا، احسن نتعاون احسن. يابا ما ناخذ فلوس وياك، اصعد اصعد. على قولتك على قولتك، يلا. يا يابا. يا الله. هذا على هالشغلة تعبانة مالتنا. يلا يلا قول يلا قول، يا الله الله يرزقك ان شاء الله. الله يسلم وداعتك، قالين يا الله، بس البشر تغير. يلا تفضل تفضل. إيه، الحمد لله والشكر يا الله. والله بالخير اخويا. الله يسلمك. وداعتك يعني هذا استفتاح خير ان شاء الله. انا بيا طبيعة ما احشي الزبون، اللي راح فلوس موجود، عنده مشكلة هو الانسان. ولا زحمة ولا زحمة. وهي الدنيا بوش، ولا يهمك، هذا منزلناه. لا لا. اغير لك اثنين، شوف هاي، اسمع هاي. الله، هلا هلا، حلوة حلوة يا معود. وداعتك شوف هذا البستان كان يعني شو اقول لك، درنا فيه ما عنده، ما شاء الله، سيارات. الله يجزيك العافية، الله يجزيك العافية. عمي لو بالحق ما يخالف. هسه انتبه على الطريق يا اخي، هسه انتبه على الطريق، هسه فاتح موضوع انا وياك. ترى أنا 20 سنة سايق. دير بالك يابا، دير بالك. على كيفك، انا يهمني شغلتنا مزعجة. يابا وقف هنا، شنو وقف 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 هنا، وقف وقف هنا، وقف وقف هنا، وقف وقف. شنو هاي؟ لا، طريق فارغ. انت يا معود، ما انا عايف عصامي. هذا خالد. الو يابا، اسمع اقول لك لا تبيع. يابا انتبه انتبه على الدرب، انتبه على الدرب. غشيم، لك شنو، لك شنو سيارتك ترمز ذكية، بيش اخذتها؟ يا هسه شهده يابا، قل لي سبورتج. لا 2013. وصلت وصلت. كيف تصوير؟ بلا زحمة عليك. وصلت هنا، وصلت. دقيقة دقيقة دقيقه، ماشي ماشي، خابرك يا باشا. طاب المعرض، اعرفك تعرفني، وقف هنا وقف هنا، وصلت. وصلت. يابا وصلت، هاي وصلت وصلت هنا. على كيف. يمك يابا، يمك يمك، رحم الله. اي وصلت وصلت. يابا ترى خليني اوصلك خبات. اقول لك شغله اخوي، اللي يصعد وياك عنده شغله، عنده سالفة، سطرتني، قال ان هذه قال إن هذه، حكي هم الانسان عنده مشاكل خاصة به. والله يا اخويا والهموم وحده، مو انت ابن عمي يعني انت ما محلك. دوخ يا اخي، دوخ ايدك. اي والخال ما خلفوك اسود ما يبين، لازم يركبون وياك، لازم. والله يابا لو احكي لك. ايش قد لا تحكي، لا احكي لك، ايش قد تأمر؟ والله هذا هو استفتاح. إيه. شو يطلع من ايدك حتى لو 10. ها شنو 10؟ هو فرة هاي 5. لا 5، شنو جد منك معود؟ حفاضات بيش، مميات بيش. شنو انا مأجر ب 500. وزارة ما العمل حكيت شنو لك. اجتماعية؟ هذا ابو البيت والله حسرة افتح مي كهرباء، شنو ليش؟ كهرباء يا معود. خير. ابو الشباب. اخي شنو انت من البشر؟ ايش بيك؟ استغربت جد مني؟ شلون كراوي هاي؟ اعطينا 10. شنو 10؟ بدل الدهن ونسيت اغسل. ايش قد تأمر؟ شنو قبل؟ الافلام المصرية القديمة. يلا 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 واقف، يلا واقف، دوقف دوقف. مشيت ابو البيت. يلا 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 يلا، اذا تبي التاكسي كل ساعة دوقت راسي، شنو؟ 5 جهاز كوك.